وصفا زوجات رجال الجنة. وعندهم قاصرات الطرف عين. قال ابن كثير: أي عفيفات لا ينظرن إلى غير أزواجهن. وقال محمد: المرأة لآخر أزواجها. وقال الصحابي حذيفة بن اليمان لزوجته: إن شئت أن تكوني زوجتي في الجنة فلا تزوجي بعدي، فإن المرأة في الجنة لآخر أزواجها في الدنيا، فلذلك حرم الله على أزواج النبي أن ينكحن بعده، لأنهن أزواجه في الجنة. هذه هي قصة المرأة في الإسلام، ظلم واحتقار يبدأ من الولادة ولا ينتهي حتى في الجنة المزعومة.